بسم الله الرحمن الرحيم. الحساب المثلثي الآن غادي نمروا لبعض الأفاصيل المنحنية المرتبطة بالأفصول المنحني إكس. عندنا الدائرة المثلثية تكلمنا عليها في فيديو سابق. دونك الدائرة المثلثية قلنا اللي اسمه المركز ديالها هو أو أصل المعلم، وعندنا الوحدة ديالها واحد إي و جي هما يجي هما متجهات المهل، هما هادو يوجي. تكلمنا على الأفاصيل المنحنية الرئيسية، تكلمنا على الأفصول المنحني ديال هاد النقطة اللي هي أصل الدائرة اللي هو صفر. هادي اللي من هنا قلنا هو بي، اللي حسبنا هكا تندورو كنحسبو بهاد الاتجاه بشكل موجب، وإلا درنا من هنا تنحسبو بشكل عدد سالب هكذا. دونك صفر هنا غادي نلقاو هنا ناقص بي، يعني نفس النقطة فيها بي فيها ناقص بي. الآن غادي ناخدو نقطة ام من الدائرة المثلثية بحيث الأفصول ديالها مثلا هو إكس. نعطيو مثلا ناخدو هذا إكس ام، الأفصول ديالها إكس. النقطة هذه كتعرف لنا على الدائرة تقريبا عندنا 4 ديال النقط أخرين اللي متماثلة معها هنا، اللي متماثلة معها بالنسبة محور الأفاصيل. دونك هذه متماثلة معها بالنسبة للإراتيب، هذه متماثلة معها بالنسبة للأفاصيل. وكاينة كذلك هذه اللي من هنا اللي متماثلة معها بالنسبة لأو، هذه متماثلة معها بالنسبة لأو. هذه إلا كان الأفصول ديالها هو إكس، يعني بما أننا كنحسبو من هنا لهنا إكس، دونك إلا نزلت من هنا لهنا غيكون ناقص إكس. هذه هي بي ناقص إكس، هنا بي ورجعنا بنفس المسافة هنا، يعني هذا إكس بي ناقص إكس. ثم هذه اللي هي بي زائد إكس، يعني إكس زدنا نص دورة اللي هي بي، كنا نحسبوها بي زائد إكس ولا نقصنا نص دورة اللي هي بي، يعني إكس ناقص بي. هذه هي إكس ناقص بي، وهذا هو باش غنخدمو. وكتلقاوها كذلك هي إكس زائد بي، راه بحال بحال. يعني غادي نديرو بعض الأمثلة باش يمكننا نطبقو نطبقو على بعض النسب اللي هي النسب الأساسية مرجعية غادي نخدمو بها. دائما قلنا أصل المعلم اللي هو يجي دائرة مثلثية، المركز ديالها هو وحدة، النشأة ديالها واحد، دونك أو يجي دائما هذا هو الأصل. أو نقطة إي صفر مرتبطة بصفر، يعني دائما عندي بي. كاينة بي على 4. بي على 4 فين غادي تواجد هنا في الدائرة. هادي عندنا بي، هاد نص الدائرة كلها من هنا لهنا، هاد المسافة هادي هي فيها بي. دونك ملي غنقول بي على 4 إلا نقسمها على 4، هي بي مقسومة أصلا على جوج، هادي راه بي على جوج. دونك هادي غنعاود نقسمها على جوج، دونك غتجي في النص تقريبا هنا، هذا هو منصف. دونك هادي هي بي على 4. دونك هادي هي النقطة التي أفصولها المنحني بي على 4. هنا كذلك النص، هنا هي في هذه اللقاء ديال هذا الربع ديال القوس غيكون عندنا متماثل مع النص. هنا كذلك غيكون متماثل مع بالنسبة لمحور الأفاصيل. هنا النص الآخر غيكون متماثل مع بالنسبة لأصل المعلم. دونك هاد النقط هادو حتى هما هادو راه تيشكلوا واحد مربع داخل الدائرة المثلثية. كيف قلنا هادي بي على 4 يعني إكس، دونك هذا غادي يكون ناقص بي على 4. هنا بي ناقص إكس، دونك بي ناقص بي على 4. لو وحدنا نلقاو 3 بي على 4. وهنا المقابل ديالها اللي هو ناقص 3 بي على 4.
كلهم خاصهم يتضبطوا. دونك بي على 4 مباشرة فهو نصف ديال هاد ربع ديال هاد القوس هنا. بي على 4 مقابل ديالها ديما لتحت سالب ديما الفوق، غنحسبوه موجب فهادي فاصلة رئيسية ما بين صفر بي وديما لتحت مقابلات ديالها. دونك بي على 4 لتحت ناقص بي على 4، 3 بي على 4 ناقص 3 بي على 4. غادي نمرو لزاوية أخرى حتى كذلك مهمة بزاف اللي هي بي على 3. دائما الدائرة مثلثية هذا المركز ديالها ويجي ملم الأصل ديالها اللي هو صفر. هنا عندنا بي، هنا ديما بي على 2 باش ما ننساوش. الوغ بي على 3 باش نلقاو بي على 3 غنمشيو مباشرة للنصف. النصف ديالاش ديال هاد المسافة هادي من هنا لهنا. من هنا هادي هي اي، النقطة اي اللي اسمو ديالها الأفق المنحني ديالها صفر. هنا من هاد المسافة هادي النص 1 على 2 نكتب عليها 1 على 2 ترى صفر هذا 1. انت نهضروا على محور الأفاصيل، هذا هو محور الأفاصيل، هو الأفصول ديال هذا هو او الأصل دونك صفر، وهذه هي الوحدة ديال الوحدة 1 دونك صفر 1. النص ديالها غادي يكون هنا. منخلطوش الصفر مع هاد الصفر. هاد الصفر هذا إلا كنت نحسب على الدائرة مثلثية، هاد الصفر ديال الدائرة ماشي ديال هاد النقطة على الأصل. دونك هاد النقطة هادي فيها النقطة اللي على محور الأفاصيل هي 1، والنقطة اللي على الدائرة اللي هي صفر إلا كنت نحسب على الدائرة. دونك هاد النص هذا بيعطيني طبعا رسم مستقيم موازي محور الأراتب، ويعطيني 2 نقاط، يعطيني واحدة لتحت وواحدة لفوق. هاد النقطة هادي هي بي على 3. بالطبع هادي اللي تحت منها غتكون ناقص بي على 3. كذلك النص هنا هاد المسافة هادي بما أن هذا عندنا معلم، دونك هذا أو صفر، هنا 1، هنا راه ناقص 1، دونك هنا غادي يكون ناقص 1 على 2. دونك النص هنا كذلك غادي يعطيني نقطة الفوق ويعطينا نقطة لتحت. هاد النقطة هادي هادو تيكونوا 4 مستطيل. هادي هي بي ناقص اكس اللي شفنا هنا، يعني بي ناقص بي على 3 اللي هي 2 بي على 3. بالطبع هادي اللي تحت منها غتكون ناقص 2 بي على 3. إذا شفنا بي على 4 كنرسموها بي على 4 عندها علاقة بهاد الربع، النص ديال هذا ربع دائرة، النص هنا، هادي النص هنا، هادي النص هنا، هادي النص هنا. بي على 4 ناقص بي على 4، 3 بي على 4 ناقص 3 بي على 4. بالنسبة لبي على 3، بي على 3 كنلقاوها المنتصف ديال هنا، ديال هاد الوحدة هنا، منتصف النص، ولا غيعطينا بي على 3 الفوق ناقص بي على 3 لتحت. المثلث ديالها ويجي بي على 3 بتجي في النص هنا، المثلث ديال هادي غتكون ناقص 2 بي على 3. كاينه زاوية أخرى مهمة وهي بي على 6 باش نرسموها. دونك دائما او اي جي، اي اللي هي صفر، بي وهادي بي على 2. الوغ بي على 6، بي على 6 بحال تقريبا هادي، ولكن هاد المرة ماشي النص هنا، ماشي النص هنا، نص في محور الأراتب من هنا لهنا، نص 1 على 2، 1 على 2 تعطينا واحد النقطة هنا ونقطة هنا. هادي بغات تكون عندها مماثلة لتحت حتى هي غادي تجي مقابلة مع النص هنا، تجي وحدة أخرى هنا، وهادي بغات تكون متماثلة مع هادي هنا، تكون هنا مستطيل هكدا. هادي هي بي على 6، دونك 1 على 2 تعطينا بي على 6 هنا، بي على 6 مماثلة لتحت ناقص بي على 6. قلنا دائما الفوق موجب، لتحت سالب، ناقص بي على 6 اللي هنا بي ناقص بي على 6
شفنا بي ناقص بي على 6 اللي هي دوك لا هو حنا نلقاو 5 بي على 6 تحت ناقص 5 بي على 6. إذا هادو الزوايا أولا القياسات اللي هي مرجعية على الدائرة المثلثية. خاص البعض يضبطهم مزيان ويعرف كيفاش ينشئهم، كيفاش يرسمهم. دونك نعاود بي على 4 عندها علاقة بمنتصف ديال هذا الربع، نص هنا ناقص بي على 4 لتحت، كذلك النص هنا متماثلين، هنا النص 3 بي على 4 المماثلة ديالها جات تطيب في النص هنا ناقص 3 بي على 4 بي على 3 النصف هنا. هاد الوحدة هي اللي تنقسمو على جوج موازي محور رتيب تيعطينا بي على 3 ناقص بي على 3 لتحت ناقص بي على جوج النص تاني هنا تعطي جوج بي على 3 الفوق ناقص جوج بي على 3 لتحت. بالنسبة لبي على 6 كنعطي نصف محور الوحدة ديال محور رتيب، دونك كيعطينا مستقيم موازي محور الأفاصيل ويعطينا جوج نقاط بي على 6. ندير من هنا 5 بي على 6. المماثلات ديالهم بالنسبة للأفاصيل دائما هنا الفوق تيكون موجب لتحت نديروه سالب ناقص بي على 6 وهادي ناقص 5 بي على 6. هنا رسمنا دائرة بحيث غنوضعو عليها جميع هاد الأفاصيل المنحنية الرئيسية واللي هي مرجعية اللي خاص الواحد يعرف كيفاش يرسمها على الدائرة. قلنا هذه دائرة مثلثية و دوك الوحدة عندنا هي جي. إذا قلنا هذه إي مرتبطة بالصفر جي مرتبطة بي على جوج، هذه إي بريم عادة كنسميوها إي بريم مرتبطة ببي أولا ناقص بي راه بحال بي إلا حسبناها هكدا بي إلا حسبناها هكا فناقص بي. نتكلمو دابا على هادو اللي شفنا. نبداو بي على 3. بي على 3 قلنا مرتبطة باش واحد على جوج هنا، دونك المنتصف هنا واحد على جوج وتيعطينا بي على 3 ناقص بي على 3. المماثلة ديالها هنا ناقص واحد على جوج فوق المماثل ديال هذا جوج بي على 3 ناقص جوج بي على 3. دونك هنايا وضعت هادو بي على 3 مع الأعداد اللي مرتبطة بي على 3. أنا نمرو دابا بي على 6. بي على 6 بواحد على جوج هنا المنتصف هنا في محور الإريتي هو اللي عطانا بي على 6. 5 بي على 6 وهنا النص هنا ناقص بي على 6 ناقص 5 بي على 6. دونك هذا هنا بواحد على جوج هنا واللي عطينا النقطة هذه اللي هي بي على 6 اللي تجي 5 بي على 6. ثم المماثلة ديالها هنا عندنا راه ناقص واحد على جوج هنا واحد على جوج هنا ناقص واحد على جوج هو اللي بيعطينا هنا ناقص بي على 6 ناقص بي على 6. وهنا المماثل ديال هادي كذلك ناقص 5 بي على 6. ألا بقات لنا بي على 4 مع الأعداد اللي مرتبطة بها. بي على 4 جات قلنا النص ديال هاد القوس هي اللي جاية بين هاد وهاد بهاد الجوجات بي على 3 بي على 6 جاية بالنص ديالهم هادي هي بي على 4. هادي اللي هنا فوسط من هادو ديال ناقص بي على 4 النص ديال هاد الربع ديال القوس هنا نص هنا 3 بي على 4. المماثلة ديالها ناقص 3 بي على 4. دونك هذا هو الموضوع ديال هاد الزوايا اللي هي أساسية ومنساوش. هنا عندنا صفر هنا قلنا بي على جوج هنا بي ولا ناقص بي وهنا قلنا ناقص بي على جوج.
هادو هما الزوايا اللي هي رئيسيه على الدائره المثلثيه اللي خاص الواحد يضبطها. غنشوفو من بعد النسب المثلثيه اللي مرتبطه بها، وهاد النسب هادي مرتبطه بالرسم ديال هاد النقط ديال الدائره المثلثيه. دونك هاد النقط خاصها تضبط المكان ديالها على الدائره وكيفاش كنرسموهم. ثم غادي نشوفو من بعد روابط ما بين هاد النقط هادي وما بين النسب المثلثيه ديال بعضها البعض.